السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم أحبتي، شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله تمام. شرحنا لهذا اليوم عن تفعيل حسابات التليجرام برقم أمريكي عن طريق تطبيق ال TextNow. قبل لا أبدأ بالشرح، تعرفون الأرقام الأمريكية ما مضمونة، يوم تلقاه الثغرة مفتوحة ويوم أو بعد أسبوع أو بعد شهر أو شهرين الثغرة تنسد. طيب، تابعوني للأخير حتى تحصلون على الرقم بدون أي مشاكل. طبعا الطريقة كلش بسيطة، بس ركزوا وياي بالشرح. ندخل على تطبيق ال TextNow. طيب، نروح على sign up. هنا يريد ايميل وهنا يريد ال password. تكتب اي ايميل، مو الا ايميل حقيقي، اي ايميل عندك انت كتبه، بس اكتب gmail.com. طيب، ال password كذلك، يعني مو الا حقيقي. طيب، نعطي create account. هنا يريد complete captcha، يريد الكود مال كاباتشا، خلي علامة الصح. طيب، هنا راح يعطيك مجموعة من الصور، يقول لك هنا اعتقد العماير المتشابهات، هنا وحدة، هنا وحدة، اعتقد هيك شي. المهم نعطي علامة الصح اذا صحيح. هنا تكتب كود الدولة مال United States، تكتب 202. انتبهوا لهذا الكود، تكتبون 202. طيب، اختار اي رقم انت تريده، هذا او هذا او هذا او هذا او هذا. طيب، انا راح اختار الرقم الاول، نعطي continue. طيب، هنا شو يقول لك؟ يقول لك yes او no. انطي no، يعني ما اريد المشاركة على الفيسبوك. ومثل ما تشوفون هذا هو الرقم. طيب، راح انسخ الرقم. انا عندي تطبيق النسخ الشامل عندي طبعا. اذا تردون تطبيق النسخ الشامل ايضا راح اخليه بوصف الفيديو. طيب، الكود مال الدولة 1، خلي الرقم هنا، نضغط على الصح. انتظر شوية وراح يجيك الكود، ومثل ما تشوفون واجانا الكود، وهذا هو الكود. الكود 37404، 37404. طيب، اكتب الاسم مال تليجرام. طيب، انا راح اكتب اسمي كرار، ومثل ما تشوفون تم تفعيل التليجرام برقم امريكي. طبعا الطريقة كلش بسيطة، بين فترة وفترة راح انزلكم تطبيق لتفعيل حسابات التليجرام برقم امريكي، فلا تنسون اللايك وزاد الاشتراك بالقناة.